السلام عليكم أخواتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم كثير من الأخوات قالوا لي على المقروط تاعي اللي درت فيه فقط الصورة. راح نديرو اليوم، شوفوا الطريقة ما كاش أسهل من هذا. هما يقولوا لك اللي صعيب اللي صعيب هو المقروط، ما كاش منها. هنايا العبار اللي حبيتي، البول، الكاس، فنجان، الغرفية، واش عندك الميزان اللي تكيلي به تكملي به. هنايا انايا عندي 4 كيسان تاع السميد moyen، شوفي السميد moyen، وكاس من هذا الكاس اللي كيلت به السميد، كاس ناقص أصبع لذام، الزبدة ولا مارغرين ولا سمن، وتزيدي عليه هذاك ناقص أصبع تزيدي عليه الزيت، ماشي فيضي فيض، juste فرغيه، وبالطبع الملح عينك هي ميزانك. وهنا حاجة اللي مهمة مهمة مهمة، احنا درنا قلت لك 4 كيسان تاع السميد moyen، في كل كاس ديري مغرفة صغيرة تاع الفرينة au type 45. ماذا بيك 4 كيسان سميد moyen يقابلوا في كل كاس مغرفة معمرة صغيرة تاع الفرينة، مغرفة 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 تاع الفرينة. وعلاه الفرينة؟ لخاطر الفرينة فيها l'amidon، علك تتكولا، هذا اللي ما يخليش المقروط تاعك يذوب، فهمتيني؟ هذا هي السر اللي واحد ما يقولو. فرينة مادام المقروط فيه بزاف لذام، الفرينة اللي ما تخليهش يذوب. هذا ما كان تشمخيه ويكذب عليك واحد اللي يقول لك الماء شحال، يكذب عليك الكذاب يقول لك شحال الماء. عينك هي ميزانك، والمقروط لازم يتشمخ، ماشي يتشمخ يتشمخ يتشمخ. دوك نبداو على بركة الله. هنايا 4 كيلات، راح في كل كيلة راح ندير مغرفة تاع الفرينة. راكي تشوفي في الصورة، في كل كاس درت فيه مغرفة تاع الفرينة. دوك راح ندير ال vitesse الفيديو تاعي، راح نجيب ليدام تاعي نشمخ هذا. شوفي الطريقة، راهو مبسس لدرجة ديري كويرة، شوفي تتكور لك، راكي تشوفي. دوك هنايا عندي الماء والمزهر، راح نسيي نبلل بشوية، نقسم هذه ال quantité تاعي على 3 على حسب انت الكمية اللي عندك، وتشوفي التشماخ. راح نوري لك في مرحلة واحدة. شوفي دوكا رانا شمخناه قليلا، شوفي الدرجة. دوك هذا يكذب عليك، دوكا راني نحيت الكاميرا راح نديرها، راح نوري لك غير في هذه المرحلة. شوفي هو تشمخيه، تعرفي واش معناتها تشمخيه؟ شوفي الطريقة راح نوري لك. شوفي تشمخيه ماشي تعجنيه، même باش تعجنيه هو ما يتعجنش، déjà هو سميد moyen. شوفي تشمخيه حتى يتوشي، حتى تشوفي اللون تاعو ولا ابيض. شوفي هذه هي المرحلة، راكي تشوفي. ها نقرب لك، راكي تشوفي كيف راهو مشمخ، ها راكي تشوفي راهو مشمخ. شوفي راكي تشوفي. دوك نليموه على شكل حربوش، راكي تشوفي راهو مشمخ. شوفي ها شوفي مشمخ، هو يتشمخ ماشي تخليه هكذاك ناشف كي رميله. دوك هنايا راح نوري لك للغرس. الغرس دايما essayez توشيه هاك بشوية، هاك تشوفي des fois نلقاو فيه الله غالب. المهم حذاري حذاري، شوفوه مليح مليح. والغرس هو وشنو؟ هنايا راني درت القرفه ومغرفه تاع الزبدة، وباش يجيك ماشي لداخل، شتو كي نديرو الغرس لداخل منك يجيك يابس. هي السر وشنو؟ تبعيني اختي، رانا درنا مغرفه تاع القرف، مغرفه شوية تاع القرفه ومغرفه تاع الزبدة. واش نضيفو؟ نضيفو عليه بمعدل مغرفه تاع السميد هذاك تاعنا اللي شماخناه. اولا اللي حبت يزكي لها هذه وثانيا سييه وتشوفي كي تسيي تعجني. الغرس تاعك تعجنيه bien مع هذه، وكي تعسليها كي تكملي كامل المقروط تاعك وتعسليه تشوفيه دخل هذا السميد شغل الغرس دار une barre. العسل ما يتعسلش لداخل vraiment vraiment، بصح كي ديري هذا السميد اللي حيدناه اللي مازال ما شمخناش، هذاك اللي شمخناه هاو هنا، هذاك اللي ما شمخناش كي ديري له السميد هذاك يدير لك يدخل العسل بسهوله. راني وريت لك vraie astuce. دوكا عجنيه، شوفي راني درت لك كمية صغيرة تاع الغرس، عجنيه هنايا شوفي بمعدل حبه تاع تشينه، درت فيه مغرفه bombée تاع السميد هذا، عجنيه bien bien. دوك راهو هذاك السميد اللي شمخناه شوفي هاو تشرب شوية. دوك هنايا راح ندير المقروط تاعي ماشي على شكل حربوش، راح ندير زوج طرق. دوك نحلو هاك شوفي ها شرب، راك تشوفي نحلو ونحل هذه نديرها شغل croquet، فهمتيني، نحط فوقها. دوكا شوفي كيفاه درت، وشوفي هذاك الحشو اللي قلت لك عليه شوفي كيفاه طري، نوريهولك عن قرب اللي زدنا عليه سميد، راك تشوفي. دوك العسل كي نعسلوه يدخل له. انا راح ندير قلت لك المقروط تاعي على هذا الشكل roulé، شوفي كيما croquet voilà. انا نحب نشوف الغرس تاعي roulé voilà. دوك ندوروه على شكل حربوش. حاجة déjà تشوفي المقروط تاعك املس، après نسقموه bien، soit ديري مقيرط ولا ديري المقروط الكبير، تسقميه وتقطعيه، عينك هي ميزانك. وهنايا اللي عندها la main بلا ما دير الطابع بلا ما دير والو، فهمتيني. راك تشوفي ما مشقق ما والو، هما يديروه بهاك هاك بالسيف عليه يتشقق لك، انتي تشمخيه واستناي شوية après بداي ديري وتشوفي. دوك نوريهولك، راهو déjà قلت لك في الفيديو، والله غير ما شاء الله الاقبال عليه. درت غير فوتو لا خاطر درتو لوحده، وحده اللي عطات لي cette astuce، ومن بعد سيتو كيما العادة والعوايد معايا دايما كي نسيي حاجة مجربه باش نمدها لكم. دوك نروح نجيب الموس ونقطع. شوفي راني بديت نقطع، ودايما كي تقطعي يدك دايما في الماء اللي فيه الماء والمزهر اللي راكي تشمخي به. راكي تشوفي الطريقة، نجيب من هذه الجهة باش تشوفي bien على المباشر. شوفي الحبة كيفاه جات، راكي تشوفيها، والحبه تاعنا ها شوفي راكي تشوفي ها. قلت كي تكون عندك la main تجيبيهم juste حبه كي اختها، شمخي الموس تاعك وقطعي، شمخي وقطعي. شوفي ما جاتش حبه على حبه. شوفي دوك واش راح نديرو الطريقة. شوفي هذه الطريقة، طين واحدة زوج et c'est fini وحطيه. وهنايا كذلك ما تلبزيش، دوري هاك وحطيها. نعاود لك واحدة واقي ما كانتش تبان، ها غير هاك غير هاك، après جيبيها له غير هاك غير هاك، après جيبيها. دوك راني وريت لك كامل الطريقة. شوفي الشكل ثاني، شوفي الشكل، شوفي هذاك الغرس اللي درناه، راك تشوفي يوصل العسل حتى للمخ. دوك نكمل معاك هذه هذه هذه، وراني درت وصفه مازال ما درتهاش البث عن العسل، vrai عسل اللي نعسلو بيه البقلاوه والمقروط. دوك نخليكم نكمل هذا ونعاود ليكم، بصح نزيد نوري لك الطريقة تاع التشماخ. نعاود لك هذه الطريقة تاع التشماخ باش ما تقوليش. شوفي مع الاول كيما شمخناه à peine، شوفي دوكا كيفاه نشف، تشوفي نشف. راني نجبد بشوية شوية. دوك كيفاه الطريقة؟ هاي ليك، هاوليك الماء تاعنا والمزهر، ترشي وتبداي. هو سميد moyen، ما يتشمخلكش، ما يوليلكش عجين. شوفي هو تشوفي اللون تاعو حتى يولي اللون ابيض، ماشي راني نقولك مشمخ مشمخ مشمخ. شوفي هنايا نحبس، راك تشوفي دوكا كيفاه الدرجة يولي لك هاك. شوفي يولي لك هاك، شوفي ها ديري له هاك يتكور لك. دوكا هنايا نديرو على شكل حربوش. راني بيد وحده كنت راني ندير بيد وحده باش نوصل لك l'image، malgré هكا الصعوبة. راني شاده التليفون وراني ندير، بصح معليش باش تشوفي باللي c'est vrai واش غنقولك. شوفي اللون déjà ابيض، راك تشوفي ها. دوك اللي حبت دير مقروط العادي دير هكا ودير الغرس هذاك، mais بصح انا نحب هذا الشكل، هذا الشكل يعطي لك هذه la couleur. دوك راني وريت لك التشماخ كيفاه. شوفي ها درجه يدير لك boule boule، voilà. شوفي la boule اللي دارها لك. دوك انا راح ندير الشكل اللي مولفه به، راني وريت لك هذاك الشكل كيفاه نصنعوه. نحل هذه، نحلها ونزيد نحل هذه ونحطها الفوق ونرولي. شوفي مع الحربوش deuxième، شوفي كي ديري هاك une fois تمشيه، شوفي la couleur تاعو، شوفي ما تشققش، شوفي ما تشققش. دوك نمشوه الطريقة المعروفة. هذه المخلوقه قالت لي 5 كيلو داتهم نهار اللي درت هذاك البث، واليوم هذه ان شاء الله للعيد نعيدو بصحة ولهنا. كي تشوفي كيما هكا، شوفي خرج، تنحي عجين ترجعيه يتسكم لك، هيا rien c'est rien. اللي حبت بالمقروط باللوز voilà. دوك تسقميه bien. دوك نوريلك عن قرب باش تشوفي la peau تاع الماء. ها هذا السميد، شوفي تشوفيه، هي قلت لك يتشمخ. شوفي دوكا راك تشوفي كيف راهو يولي la couleur تاعو. شوفي دوك نكمل هذا الحربوش ونقطعو ونزيد الكمية هذه ونوريه لكم في التزيين. دوكا رانا كملنا الطريقة. دوك نسيو نبداو مع اللي بدينا فيه الاولاني، راهو نشف هذاك ال deuxième نخلوه. دوك نروحو تنقشيه ولا تخليه هكا normal، انتي حره. انا راح نقشو شوية باش يعطي منظر رائع. شوفي التزيين كيفاه زينتها، راح نزينهم كامل هاك. طريقه تعرفوها سهلة، تبداي في الوسط، après تزيدي les côtés، après حبيتي تخليها هكا نص تخليها، حبيتي تزيدي زيدي. هي كي ترفديها تجيك mieux. هادي دوك نكمل البقية وراني درت الزيت سخون. شوفي طريقه القلي، لازم يكون يعوم الزيت توصل حتى للفوق باش ما ندوروهش يطيب الفوق والتحت. كيما حنا في 5 كيلو نديروه في شتي في هذيك الصفايه الكبيرة في العمل، نديريه par deux fois. وراكم تشوفوا en direct راني درت البارح البقلاوه، هاي البقلاوه. طابت لي شوية بزاف، واحد ما يقولش طابي. هذه هي. دوك نطيبوه ونهيو العسل، نعسلوه direct هو سخون. وهذا العسل درتو منزلي اللي قلت لكم عليه، راني درت الفيديو تاعو مازال ما بثيتوش، بصح عسل اللي درت به البقلاوه هذه. وهذا شوفوا الصفر راني حميتو à peine، نوريه لكم في الفيديو مور هذا. شوفوا شوفوا شوفي، ها هذا استعملت به في البقلاوه. راني درت نحي المقروط تاعنا و directement نعسلوه، ونتلاقاو في الطبق النهاية. شوفي هنايا راني بديت نعسل فيه. شوفي هنايا راني قسمته لك هنا، راكي تشوفي هذه الحفرة باش تشوف بلي وصل للب. راكي تشوفي كيما قلت لك نخلطوا الغرس مع شوية هذاك السميد. شوفي كيف راهو معمر للمخ. شوفي دوكا، شوفي عسل قلت لك منزلية. Après نبث هذا الفيديو، نبثو نشوف مع وليدي parce que خرجت l'image la photo تاعي، نشوف وليدي ولا يقدر ينحيها. Voilà شوفي، ها خليتها هذه بالعاني باش تشوفي. شوفي العسل هذا اللي درتو في البقلاوه. هكا المقروط سخون والعسل باردة. وصلنا الى نهاية المطاف كما العادة اخواتي. شوفوا شوفوا voilà l'astuce اللي قلتها لكم هي اللي ما تنساوهاش، شمخوه السميد تاعكم. دوك راح نقسم لك وحده راك تشوفيها على المباشر. شوفي déjà ما نقسمها لكش بالاخر، نديرها بليديه. شوفي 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 شوفي، شتيها؟ وشوفي الداخل، شوفي الداخل العسيله، تشوفي العسيله الداخل. شوفي كما قلت لك الغرس هذاك، شوفي الغرس هذاك، شوفي ها، شوفي ها، درنا لك على القرب. شوفي شوفي كيفاه مشمخ بالعسل. الغرس خلطي معاه السميد. شوفي ها ها راني فتتهولك، تقولي قلب اللوز ولا c'est pour ça قلت لك اختي خلطي معاه باش يدخل العسل للفم، للداخل، للمخ تاعو. راكي تشوفي دوك هذه التعسيله الاولى، هذه التعسيله الاولى première couche. Deuxième couche نزيد نعاودها لها. بصح والله راهم ملبز، راهم بزبز معمر. شوفي شوفي هنايا profond، شوفي profond وين وصل العسل. شوفي هذه ها اللي وريتها لك، شوفي ها درتها لك باش تشوفي الداخل. شوفي ها ندير لك ال zoom، شوفي الداخل كيف راهو تشرب. شوفي ها هاي ديك عسل راهي تخرج. المهم اختي قلتها ونعاودها، انا كي نوري حاجة ما نوريش حاجة، نوري غير حاجة مجربه وناجحة 100%. شوفي كيف درتو roulé. ما نحبش كل واحد وكيفاه، ما نحبش كي ندير هذاك الحربوش وندير غير بوده واحد، نحب هكا نشوف المنظر هكا، même باللوز نحب هذا المنظر. هاوليك شوفي كيفاه راه ضبط. شوفي كيفاه راهم تقولي مقروط قلب اللوز. شوفي مبزبز، شوفي هنا، شوفي المهم l'image تتكلم. شوفي هنا كيما وريتها لك، شوفي راهم معسل للمخ للقلب. خليها هكاك باش تشوفيها. شوفي الناحية هذه هاوليك، الناحية هذه. دوك عطيت لك انا زوج astuces، زوج. السميده تاعك تتشمخ، ماشي تشمخ وتسلسل، تتشمخ كل حبه مهم يتشمخ لك، وريت لك الطريقة شوفي الفيديو. وفي الغرس تاعك تخلطي له مغرفه تاع السميد هذاك. ونزيدك نوري لك البقلاوه اللي درت لها. Voilà هاي ديك البقلاوه طابت لي شوية فوق اللازم. ها هو المقروط. و après ندير tarte pamplemousse et tarte avec ananas. اذا كفانا الوقت، اذا كنا من الاحياء. هذو هما الحلويات تاع اليوم، وان شاء الله ندير لكم فيديو تاع العسل. وريتها لك العسل منزلي بطريقة رائعة وبسيطة، ماشي dans 20 minutes توجد لك. هيا صحة فطوركم وصحة رمضانكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.